يا مساء الفل عليكم، حلقة جديدة من بودكاست الكتابة فكرة. وحلقة النهاردة هي مراجعة بدون حرق لفيلم الشاطر. فيلم الشاطر بطولة أمير كرارة، هنا الزاهد، مصطفى غريب، عادل كرم، وأحمد عصام السيد. التأليف لأحمد الجندي وكريم يوسف، والإخراج لأحمد الجندي. أحداث الفيلم بتدور حوالين أدهم الشاطر اللي بيشتغل دوبلير متخصص في أداء المشاهد الخطرة في السينما، بس بيلاقي نفسه مضطر إنه يدخل في مغامرة طويلة بعد ما بيكتشف إن أخوه عصفورة اتخطب. ليه أخوه اتخطب وإزاي هيرجعه؟ ده اللي بنشوفه في الأحداث. أما نتكلم عن سيناريو الفيلم، هو قدر إنه يبقى سيناريو متماسك واهتم بشكل كبير قوي بالكوميديا، بالذات في نص الأول. أنا كان عندي شلال من الإفيهات اللي بتتقال، مصطفى غريب بيرمي، أمير كرارة بيرمي، هنا الزاهد بترمي، ودي كلها محاولات إن أنا أرمي إفيهات بالكوم، فأكيد هيجي في النص إفيهات بتضحك وهتلطش مع الناس. في إفيهات ضحكتني، بس في إفيهات تاني كان باين فيها إنهم مستعجلين يرموا الإفيه، مع انه لو اتساب هيطلع منه ضحك اكتر. بس برضه ده ما ضايقنيش خالص. الفيلم كان مسلي بالنسبه لي، وفي النص التاني هو اهتم بجانب الاكشن بشكل واضح اكتر، فشفت اكشن كتير. بس مش ده الاكشن كوميدي برضه، ان اجيب فيلم فيه قصه ويتعمل اكشن وفي النص ناخد استراحات وفواصل كوميديه. ده مش الاكشن كوميدي بالنسبه لي، وده قلته في حلقه احمد واحمد، مش عاوز اعيد الكلام تاني. بس فعلا هو الاكشن كوميدي ان الاكشن يتعمل بطريقه تضحك، زي المشهد بتاع الشاطر لما كانوا متنكرين وراحوا حفلة وحصل حدث خلاهم دخلوا في مواجهة كوميدية شوية. ده الأكشن كوميدي اللي عاوز أشوفه. لو أنتم مش فاهمين قصدي، اتفرجوا على أفلام زي جيم نايت أو ليثل ويبن أو أفلام جاكي شان، دول موضحين فكرة إن يبقى الأكشن معمول بشكل كوميدي. المهم إن الشاطر على مستوى الضحك قدر إن هو يطلع ضحك فعلا، مش هقدر أنكر إن أنا ما ضحكتش. ويمكن دي كتجربة لأمير كرارة أحسن بالنسبة لي من فيلم البعبع. على مستوى الأكشن فاللي اتقدم تمام، ما عنديش فيه مشكلة، ما فيهوش تجديد بس معمول كويس. الأداءات التمثيلية كانت حلوة، والكيمياء بين أمير كرارة ومصطفى غريب كانت كويسة جدا. الفيلم بشكل عام يستحق تقييم 6 من 10. الفيلم مش وحش، فيلم مسلي. وزي ما قلت، لو كان فيه اهتمام إننا ما نفضلش نرمي إفيهات بالكوم أو إننا نعمل الأكشن اللي بيضحك، كان الفيلم هيطلع أحسن من كده بكتير. بس هو أكيد فيلم حلو، هتتسلى وأنت بتتفرج عليه ومش هتحس إن أنت متضايق. وبس كده، دي كانت مراجعة فيلم الشاطر. والسؤال بتاع الحلقة: ايه اكتر فيلم شفتوه كان عامل الاكشن كوميدي بشكل مظبوط وعجبكم؟ مستني رأيكم في الكومنتس على اليوتيوب، او نتناقش مع بعض على فيسبوك، انستجرام، اكس، او على التيك توك. واستنوني في الحلقات اللي جايه من البودكاست المفضل ليا عشان بكلمكم فيه الكتابة فكرة. وسلام عليكم. بودكاست الكتابة فكرة، تقديم وكتابة عادل أبو الفضل، براندنج وديزاين أحمد رأفت، روان محمد، يوسف باسيلي، ومحمد ناشي. واستنوني في حلقات تانية من بودكاست الكتابة فكرة.